مساء الفل، مرحبا بالناس الكل، اللهم صل على الحبيب مصطفى. ان شاء الله تكونوا بخير يا الحباب. راني قلعت الريدويات حاشاكم، غسلتهم وديروش على la tringle طاحت. Donc خواتاتي، وقعدت في الارض، قلت اليوم والله غير نقعد نصور في الارض يا الحباب. هذه هي الله. يلا بختي، راني مع جهاز بنتي، كلشي راهو غالي درك، لا تبدير. واه بصح، علاه نقول لكم علموا بناتكم الصنعة تاع اليد، علموا بناتكم يشدوا الماشينه ويخيطوا. تتعلمي وعلمي بنتك، طافي تنقصي على روحك وش تنقص على روحها. ما شاء الله ما شاء الله. كنت عايشه في بسكره، عمات بناتي وبناتهم ما شاء الله، الله يبارك الله يزيد في دين النبي، خياطة كاع كيما داروه، خياطة، الكروشي، الطرز، ال brodé تاع الماشينه، السموكس، ال brodé تاع الحاشيه، يصنعوا الورد، يخيطوا الكوفريليات. هذه وحده بالطفلتي ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظها لميمتها، خيطت couvre-lit بال smocks. شوفي يطير الدمعة من العين، ما شاء الله. خدمتها هي، هما يجهزوا رواحهم البنات. انا تعرفي بناتي ثاني ما يبغوليش، ما نكذبش عليكم، زعما مازال ما عندهمش، بصح دائما نقول لهم ديري. شتوني نعطيهم الطنيبر، نعطيهم الطاره، نشيلهم الخيطه، نشيلهم اللبره، ونقولها ديري. قالت لي ندير بلاك بينك، قلت لها غير ديري الطرزي برك، تعلمي تبرودي، تعلمي تشدي لبره، تعلمي. واحد الايامات ثاني غزلان شافت في الانستغرام يخدموا les sacs هكا بالحرارة بالصارمه، كاين يقولها الحرارة، كاين يقولها الصارمه، يخدموا هكا les gants، يخدموا تاني سخفت des porte-clés هكا. قالت لي ماما علميني وري لي. رحت جبت لها الكروشي، حوست لها على الصارمة وعلمتها ونوري لها وهذا، وعجبها الحال وهذا. يعني بصح انتي لقيتي تقضبي البرا والخيط وقضبي الطنيبر، خير ما تقضبي، راها علاج. صنعة اليد راها علاج، راكي تتعلمي الصبر، راكي تتعلمي بزاف صوالح في هذيك الصنعة. En plus de ça راكي défouler وراكي تخرجي في ديك والله العظيم يا خواتاتي خير من التليفون هاك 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 H24. تعلمي كروشي يا سيدي، تعلمي غير تخدمي الورد بالحاشيه، غير البرا والخيط والحاشيه يا سيدي. تعلموا الصنعة، بنتك من صغرها تحل عينيها تشوفك تخدمي الصنعة، هي تاني تولي تبغي الصنعة. كاين بنيات ما شاء الله، قلت لكم وماشي غير بسكراه، كاع ديك الجهة، كاع جهة الشرق، عندك سطيف وباتنا وقسنطينه والواد وغردايه ورقله، شوفي ضربي عليها كاع، حتى البليده حتى المديه، Alger تاني يخدموا ما شاء الله. علمي بنياتك يخدموا الصنعة تاع اليد. انا نفرح كي تجي، بكري كانوا بنيات كيما هاك، تجي العروسة تحل جهازها وتحل تبدا تقول لهم انا خدمت هذه، انا خادمتها، هاد ال série تاع les nappes انا خادمتها، هادي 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 هادي. Donc تجي ما تنقص عليك شوية، ماشي كلش شري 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 شي قدك. انا كانت عندي طفلتي الله يرحمها، كانت هي تخيط لبناتها الدراوات وتبروديها لهم، والله ما يشرو من عند الحانوت، يشرو غير السلعة برك، السلعة وتخيطوا وتخيطي وبناتها، والجهاز ما شاء الله كي داير يفرحوا القلب. انا نفرح كي تجي عروسه وتحلي صوالحها وتقولي هذه انا خدمتها، نفرح. وقلتها لبناتي، قلت لهم القفاطن تاعكم وكراكوياتكم انا نخدمهم لبناتي ان شاء الله باذن الله. يا ربي تلحقني داك النهار ونشوف بنياتي عرايس ونفرح بهم، والاخوات كاع ان شاء الله ربي يفرحكم ببنياتكم. صح علموا بناتكم الصنعة خواتاتي. والله هذا ال commentaire درت la capture بالعاني باش نهضر على هذا ال sujet. Alors non seulement شنا ليك en tant que عروسه، une nouvelle mariée، تجبدي صوالح وتقولي هذه انا خدمتها، وهذه طابليات تاع القضيان كي دايرين، لي ب la peinture، لي بالكروشي، لي بال brodé تاع الحاشيه، اللي عجب معجب، بدعياتهم مخيطينهم، قندوره نايلي هي تخيطهم ما شاء الله، يحطوا العجب من يديهم. ملي نسا تركوا الصنعة تاع اليد تلف لهم الراي، والله لا تلف لهم الراي. بقاو لاهي غير مع هذا هر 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 هر. هاتي نوري لهم شا خدمت. ارواحي ميرا، جبدي لي الوساده هذيك الصفراء، الوساده البيضاء اللي خدمتها بالصفراء هذيك. نقول لكم الورده تاعها خدمتها في الخدمه. كي كمل خدمتي وصاي ونكمل صوالحي، تبقى لي هذيك نص ساعة ونخرج، ساعة ونخرج، هي ندي معايا السفيفه ونخدم الورده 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 الورده، نخدمها ان شاء الله. راهي ها هي وراهي هذه خدمتها، ها كتسايب تاع دراوات. شوف هذه مخده، خادمه زوج مخايد هكا، وال coussin تاعها مدور. شوف ال coussin مازال ما عمرتهاش. هاتي ال coussin شو نوريكم. ها هي خواتاتي، ها هذه غلاف تاع مخدتي. راني نرقد، شوفوا انا شكنت خادمه، كنت خادمه العجب وباغي نخدم كاع داك الشيء اللي خدمته، والله العظيم امنيتي. واه ها ويدا حبي، معليش هاتي غير نوريها. ها هو هذا جاي، كنت تشوفوا كي جاي مدور. هذا ها هو كي يتعمر تتبلع على الجهة الاخرى تتبلع. ها هو شوفوا الابداع ما شاء الله. وانا في داري كان عندي هكا طاقم، كنت خادمته في الاصفر، وكنت خادمه ال drap كبير، ما خدمتش ال drap الله غالب، خدمت غير المخايد وال coussin. سيقدرني الله ان شاء الله ومازال نخدم، نزيد نخدم ال drap. هذا الورد هذا خدمته في الخدمه. شوف راحة نفسية وعلاج نفسي، ها ويطلع لك ال moral، وتزيدي حاجة في دارك، وبالك تشوفها عندك كاش وحده وتقول لك خدمي لي، وين عرفتي يا اختي. بصح ديروا حاولي تعلمي غير بشويه. انا ما كانش عندي الكو كاع اصلا، ما عنديش كيما ما نبغيش، ما عنديش مع الخياطة. خواتاتي كاع يخدموا الصنعة ما شاء الله، الا انا حتى كبرت وتزوجت وهذا عاد كما قال لك عاد وليت دايرة هكا. بصح خدمت الساري، خدمت ما شاء الله والحمد لله. هذه هي يا اختي، ربي يفرحك ببنيتك ان شاء الله. ومعليش تي كما قال لك الجهاز، ديري حاجه. شوفي ما كما نعرفش كي دايرة داخل في الفاليزات، انا هذا رايي. كيما نقولوا هذه دوك راهي رايحة عند الزوج تاعها، ماشي كيما قال لك صاي القش غادي يخلص، تروح عند زوجها ويشري لها البدعيات ويشري لها البيجامات ويشري لها البلايغ ويشري لها ويشري ويزيد يشري لها. انتي ديري حاجة اللي تبان قدام الناس، حاجة اللي ما كما قال لك ما تبقاش غدوه يقعدوا شادينها لها حياتها، وانتي ما درتيش وانتي ما دارولكش وانتي ما كما عرفتوا حنا عربنا. ما والله انا je suis pour هذيك اللي ما قال لك دير لهم فتاة طعام، تلمهم في صاله، دير الطعام وترفد روحها وتروح هي وياها يجيبوا كاش عمره ولا يروحوا يفواياجو لكاش بلاد ولا مقلة، دير لهم فتاة طعام في صاله. كما قال لك العرب هادرين هادرين، ديري طعام هادرين، ديري الطواجن هادرين، ودراهم كما قال لك دراهم ال chéquier وال briquet تروح تعمر بهم دارها، تشري les électroménagers، كما قال لك تحاول على صحتها. الله اكبر. الاخت اللي قالت لي متزوجة جديده، ما رانيش خدامه، زوجي عنده دين 20 مليون، pardon، يخدم زوج خدمات بلا l'assurance، يخلص 6 ملايين، مدها طول دين، والاخرى يخلص كل سيمانه، يخلص كل سيمانه 600 الف نصرفوا منها. درك انا عندي 30 مليون مخبيه، كنت راح ندير بها ذهب، درك سمعت راح تحل l'AADL، قلت نعطيه يخلص الشطر الاول. واش رايك؟ صراحة خفت لانه راح تكون باسمه. non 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 non، انصحيني. وام وباباه دوره زوج يطلبوه في الدراهم، هو عنده دين. انصحيني تعيشي، راني نحس بالخوف، خاصة انه ما عندوش l'assurance وساكنين فوق دارهم étage قاسمو هو وخوه. Non, je trouve pas que c'est une bonne idée يا بنتي. و يا ريت زعما يا ريت تجاوبيني وتقولي لي باللي ما على بالاش بهذيك 30 مليون مخبيه، j'espère، parce que الرجال قلالو في وقتنا، واحد يهضر الصح ما نسمعو ونشوفو العجب بالمعجب. انا ما نحبتش. Non 30 مليون تاعك خليها ادخار، امان مادي، بلعي عليها في الظلام، حلفي عليها بالحرام وقولي ما عنديش. Non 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 non, non ما في. ولكن متزوجة جديدة، هذاك الشيء اللي كنتي تشوفيه في الخطوبة وكاع دوك غادي تشوفي بنتي وهما اخوات ويقولوا لك. جاوبوها يا ناس. الخطوبة وما قبل الزواج راها حكاية يا بنتي، بعد الزواج هتولي حكاية واحدة اخرى، تكتشفي امور جديدة واحدة اخرى. سمعتيني يا بنتي؟ داك النهار في الفيسبوك عندها حطوا واحد المنشور وبداو البنات يحطوا، قالوا لهم زعما شنو هي الحاجة اللي تشوكيتي فيها من ليلة عرسك وبعد الزواج كاع، شي حاجة تشوكيتي فيها في الزوج تاعك ولا في اهله. شوفوا كاع les commentaires سلبيين، قال انا اكتشفت، انا هشا داروا لي، انا شوف كاين وحده ولا زوج، بالك 100 commentaires ولا 200 commentaires، كاين وحده زوج جالس انا راني متزوجة عند وحدين الناس ملاح وقاموا بيا وكما عرفتوا من الاول كما راهم دروك وهذا قالت لهم راني عند خالتي وراهي قايمة بيا وراهي متهليه. بالك هادو زوج ولا ثلاثة تاع البنات اللي قالوا رانا غاية. ماشي الاخر يا راني نقول لك الناس الشعب راه موخد. تقولي ما تزوجش بنتي، والله العظيم نقول خليها حدايا وصاي. العجب هاش داروا لي، هاش قالوا لي، هاش هذا، هاش منا، هاش قال لي هو، عطاني طريحه النهار الاول، الصباح الاول. هي شوفي تشوكي، تدخلي تقري حكا ما كان choc. وحده دخلت في commentaire شي قالت لهم؟ قالت لهم انا على حساب باش راني نقرا في les commentaires والله ما غادي نتزوج لكم، نقعد بايره خير. هذه هي يا بنتي كي نتزوج جديدة يا الحبيبه، بس هيك غيرك العشرة في التاشا تتعشريه وتشوفي طبعاه وتعرفي علاش مبني. انا نقول لك هذاك شوفي اللي كنتي تعرفيه قبل الخطوبه، قبل الزواج والخطوبه، هذاك غير parce que علاه انتي تبغي توجدي توري احسن ما عندك، وهو تاني يبغي يوري احسن ما عنده. كي تتلاقوا في دار وحده وتحت سقف واحد، تما وين يبدا تبان كل واحد يبدا على توقع يطيحوا les masques، يبان لا حقيقته، les défauts تاعه يبانو والمحاسن تاعه ثاني يبانو. لا هذا ماشي راي يا بنتي. راكي تقولي سمعتيني اختي، 6 ملايين يمدها في الدين، 3 و3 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 و3، 20 مليون دين. راجلك الزوج تاعك 6 ملايين عام عنده عام، عام ونص يكمل دينها، تولي تاكلي ديك 6 ملايين السلام عليكم، و600 الف تخبيها، ولا 3 ملايين هذيك خبوها. مازال طريق قدامكم يا بنتي، مازال ما جبتو وليدات، مازال سمعتيني. يخبيها، يدير الدورو على الدورو على الدورو على الدورو على الدورو، ويدير هو l'AADL ويدير ويدير وصح، باش الا درتيها وكتبتيها باسمك ولا tranche الزوجة شكون يخلصها؟ يخلصها هو يديرها باسمه ولا؟ Non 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 non، انا je suis contre، je suis contre. ضحكتني بعد الاخت قالت لك خبي دراهمك ولا سجلي عدل باسمك انت. الراجل دا لمرتو كلوتها وطلقها وانت حابة تعطي له مدخراتك. و même طاطا كلثومه ربي يحفظها ميمتي، نبغيها عزيزه عليا طاطا كلثومه، gros bisous والله. قالت لك واه، قالت لك كي كملنا البنيان une voiture، دراهمي اكثر من دراهمو، بدا يدير المشاكل، il a quitté le domicile، داري باسمي، il a même insisté à le partager en deux. راح للدار اللي بنيناه، il a même pris la voiture، عاود الزوج. الحمد لله je suis bien avec mes trois enfants et mes quatre petites filles. درت التاويل لولادي، قراو، داروا des formations ما شاء الله، وربي يدومها ان شاء الله. والله يا بنتي حنا ماشي باش نشينوا لك نيتك ولا لا، بصح كي متزوجة جديدة صبري صبري، ما تقلقيش ما تتقلقيش، صبري، خلي درهماتك عندك، وماذا بيك ما تهضريش واش عندك، ماذا بيك، خاطش الانسان شوفي بطبعه طماع، الراجل طماع surtout تاع وقتنا دروك. قلت لك الرجال راهم قلال يا بنتي، à part كان ولد الناس ولد الفاميليا اللي خاف ربي واللي خاف كما قالوا تاقي مولاه، هذاك عينيك تقلعيهم تعطيهم له ويستاهلهم. ربي كما قال لك تسلم عيونك ان شاء الله، ربي يحفظك يا بنتي. بصح ما تتقلقيش، هذا هو الراي اللي ندبروه عليك، و ça veut pas dire تشيني النية فيه ولا ما تتقلقيش. هذه هي يا الحبيبه. اخواتاتي، كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، خليت لكم الراحة الرزق وتيسير الامور ان شاء الله، والى ملتقى يا الحباب.